السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم في قناه الطبخ والمنزل مع ام اياد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو تاع اليوم كما راكم تشوفوا راه مشترك مع قناه عالم الطبخ. قناه رائعه جدا، انا شخصيا راني مشتركه معها. نتمنى انكم تزوروها وتفعلوا الجرس وتنضموا لها. قناتها رائعه كما راكم تشوفوا، فيها وصفات طبيعيه هكا للبشره، فيها طبخ كل ما تسحقوه راح تلقوه هنايا. قناتها متنوعه. نتمنى انكم تزوروها وتدعموها وتشتركوا معها. انا راح نوريكم هنايا بعض من الفيديوهات نتاعها، ونتمنى انكم تدخلوا عندها وتشتركوا معها وتقولوا لها انا جاي من قناه الطبخ والمنزل مع ام اياد. اما انا اليوم راح نحضر لكم ايس كريم ولا مثلجات رائعه بمكونات بسيطه واقتصاديه متواجده في كل منزل. نحتاج البنات في هذا الايس كريم ولا المثلجات ولا لا كريم حنا نقولوا لها ثلاث مكونات رئيسيه كما ذكرت لكم في البدايه. اول حاجه نحتاجو نيسلي. انا ما راحش ندير العلبه كامله، راح نخلي بالك هكا على حساب زوج مغارف ولا. هنايا عندي 100 غرام تاع كريم شونتي بودر. راح نطلعها مع كاس تاع الحليب. هادو هما المكونات الرئيسيه. اما الاضافات الجايه راح تكون عباره على غير منكهات هكا، وهذيك المنكهات تبقى اختياريه، كل وحده تقول اللي تحبه ديره. المهم هادو هما لا باز اللي نبدو عليها لا كريم. راح نطلع الشونتي هي الاولى، راح نضيف عليها كاس تاع الحليب. بسم الله. البنات هنايا لا كريم تاعي ها هي طلعت. طلعوها البنات مليح حتى تولي ثقيله. الكريمه كاع تولي كاع ثقيله هكا ما تهبطش كي طلعي الاخر تاعك. راح نضيف عليها هنايا النيسلي. راح ندير هكا فيت النص تاع العلبه. راح نخلي غير شويه. انا هنايا خليتها غير هنايا غير قد زوج مغارف، ونخلط كامل. هذا هو البنات المبدأ تاع لا كريم. وخصوصا كي نديرو حاجه في المنزل هكا نكونوا متاكدين من القاطعه وبلي ما فيهاش مواد حافظه. انا هنايا راح نجيب لي بواط باش نكتم فيهم، كل بواط ندير فيها بو، والادوار تبقى اختياريه. انا هنايا راح ندير واحد، راح ندير له نضيف عليه واحد دانيت تاع الشوكولا، واحد راح نديره بالذوق تاع الفلون كان عندي في الدار. المهم الذوق اللي يكون عندك وتبغي ديريه ديريه. البنات هنايا بعد ما ضفت النيسلي الحليب نيشان اللي ما راهش كامل على الكريم شونتيي، راني كتمت الخليط عليه زوج. واحد ضفت له شوكولا دانيت، واحد ضفت له الفلون اللي كان عندي واحد 3 مغارف تاع بانان، ونخلط كامل مع بعض. راح نخلط البانان هو الاول. هكذا البنات ندخل غايه داك الفلون. وهنايا راح نخلط لاني دايره فيه كراميل شوكولا. هكذا البنات انا هنايا نكون كملت من لاكريم تاعي. هذا درته بالبو تاع البنان، بالفلون تاع البنان. هذا درته بالكراميل بدانيت. لي بو هادو اختياريين، كل وحده دير البو اللي عندها واللي متوفر عندك في المنزل.
ولا عندك حتى هذوك لي غوم اللي يتباعوا صغار تقدري ديريهم. هنايا بعد ما راني كملت راح نجيب لي بواط اللي راح ندير فيهم. راح ندير في هاد لي بواط اللي الاحكام تاعهم مغلق مليح. راح ندير هذا تاع البنان هنايا وراح ندخلهم للمجمد ونخليهم 8 سوايع على كل وحده على حسب المجمد تاعها باش يجمد مليح هكذا. يجي روعه بزاف هاد الكريم، خصوصا حاجه اللي نديروها في المنزل كاع تجي مليحه. هذا هادي هكذا نديروه في المجمد. نهود هذا تاع الشوكولا هنايا هكذا. هكذا وندخلوهم للمجمد كما قلت لكم ونخلوهم حتى يتجمدوا، ولا من الافضل نخلوهم يباتوا ليله كامله في الثلاجه. واللي ما عندهاش الوقت تخليهم غير 8 سوايع، ديرها الصباح وفي الليل تقدمه للعائله تاعها. نتلاقوا في صحن التقديم. البنات هنايا لاكريم تاعي بعد ما بات ليله في الثلاجه، نوريكم القوام تاعه كيفاش يولي هكذا. هكذا شوفوا البنات كيفاش القوام تاعه يولي. راح انا نعمره في هاد لي غامكان تاوعي هكذا. نزيدو هنايا البنات من الزاوج هكذا. راح نكمل انايا نظام كان اللي عندي ونتلاقوا في التقديم. البنات هنايا الايس كريم تاعنا ولا لا كريم ولا المثلجات راهي واجده. نتمنى انكم تجربوا الوصفه وتنجح معكم. ولا عجبكم الفيديو ما عليكم غير ديروا لي جيم، تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد في فيديوهات مقبله ان شاء الله.